مساء الخير. ازيكم؟ عاملين ايه؟ مبسوط جدا بأول بودكاست معاكم في Validation Insights Hub. أنا اسمي محمد خالد، Validation Engineer. كنت شغال فترة في واحدة من شركات الثيرد بارتي، وحاليا شغال في شركة من شركات الدواء في مصر. أنا مش هطول عليكم، حبيت بس بعد أكتر من شهر من إنشاء النيوزليتر على لينكد إن أنا أكلمكم شوية عن Validation Insights Hub. الفكرة جت إزاي، أهميتها في إيه، ناويين نعمل إيه فيها. الفكرة باختصار ان انا حبيت ان انا اعمل بلاتفورم تكون فيها كل حاجة تخص الفاليديشن، كل حاجة محتاجة اي حد في المجال سواء في مصر او الوطن العربي، سواء من مقالات، سواء من فيديوز، سواء من ملخصات لجايد لاينز، سواء من كوميونتي نقدر من خلاله نعرض فيه خبرات بعض. الفكرة جت ازاي، ان انا فكرت الاول اعمل ويب سايت، بس لقيت بصراحة التكلفة هتكون عالية جدا. مش ما لقيتهاش يعني هتبقى affordable حاليا. بدأت ادور على اي اونلاين بلاتفورم اقدر انزل منها مقالات، وكنت هعمل هايبر لينك على الاكونت بتاعي، بس برضو لقيتها مش هتكون بروفيشنال. حاولت اشوف بلاتفورمز اللي هي بتوفر خدمة ان انا اقدر اعمل بلوج اونلاين، بس برضو لقيت الحاجات كلها مش تبقى بروفيشنال، لحد ما شفت ان الخدمة اللي بيقدمها لينكد ان انا اقدر اعمل نيوزليتر واربطها على الاكونت بتاعي، وده اللي حصل بالظبط. بدأت أنظم الارتكلز، بدأت أشوف الكونتنت اللي هعرضه على المجلة، لحد ما بدأت اهي. بس أكيد برضو الناس ملاحظة إن الفترة الأخيرة إن إحنا كل تركيزنا على الأوتوكليفز، مش ما رحناش في أي حتة تانية خاصة بالفاليديشن أو الكواليفيكيشن. بس الحقيقة إحنا مش عاملين البلاتفورم دي بس عشان الأوتوكليفز. هنتكلم عن الكاليبريشن، هنتكلم عن الكومبريسد اير كواليفيكيشن، هنتكلم على كومبريسد نيتروجين، هنتكلم على اتش فاك كواليفيكيشن، هنتكلم على ثيرمال مابينج لور هاوسز، للريفريجريتورز، لانكيوبيتورز، هنتكلم على نوليدج في الصناعه، في المانيفاكتشرنج بشكل عام. تبقى لانها مهمه جدا. هنتكلم على حاجات في الكواليتي خاصه، او يعني ميزه الناس اللي بتبقى شغاله فاليديشن، بيبقى هو مجبر ان هو يتعامل مع مختلف الادارات، ويبقى عنده على الاقل يعني باك جراوند ولو حتى خفيفه عن كل اداره بتعمل ايه ووظيفتها ايه. احنا حابين بقى نكبر الليفل ده شويه، ان احنا الخبره تزيد شويه، النولج تزيد اكتر، الاويرنس بالكواليتي يزيد اكتر، سواء للناس اللي شغاله في الفاليديشن او سواء للناس اللي شغاله في البرودكشن، في الهندسيه، في الكواليتي اشورنس، في المعامل. بحيث ان احنا يعني زي ما بنقول كده بنعمل بنرفع الافشنسي شويه للناس اللي شغاله في سوق الدواء في مصر والوطن العربي، طبعا بالتحديد مصر اكيد. بس المنطقه برضو محتاجه حاجه زي كده. يعني احنا لو بنقارن المنطقه ومصر لو هنتكلم اوروبا امريكا، يعني في جاب مش عايز اقول كبيره. حقيقي هيئه الدواء الفتره الاخيره عامله شغل كويس قوي يعني في السوق المصري. يعني انا ما احتكتش كتير، بس اسمع ان الناس في الاردن عاملين شغل واو، يعني تاتش وود، الصادرات عندهم عاليه جدا يعني. بس اوكي، عايزين نرفع اكتر كفاءة الناس اللي شغالة في المجال، سواء في الفاليديشن او سواء في الباقي. طبعا ميل لينا الفاليديشن، ان هي اصلا نيوزليتر اسمها فاليديشن انسايتس هاب. فعشان كده فكرت ان انا ابدا اعمل بودكاست احطها على الارتكلز، هنجيب فيها ناس في الصناعة، ناس شغالة في الفاليديشن. هتبقى دي أكترية اللقاءات اللي هتبقى معانا. هنجيب ناس في ماسكة بوزيشن مانجرز في بعض الإدارات التانية. بس يعني نبدأ. يعني أنا بادئ بس الأول كده، يعني نقدر نقول كده ده الويلكم درينك لسه، سواء المقالات أو سواء حتى البودكاست اللي نزلت الفترة الأخيرة. آم، هل ممكن نقدر نعمل حاجات تانية، افكار تانية في النيوزليتر؟ في افكار تانية ان احنا نطور الفكرة نفسها، في افكار، بس حاليا لسه مش في اطار التنفيذ، لسه بيتخطط لها. بس يعني بدأنا بأول حاجة دلوقتي، البودكاست اللي حضراتكم أكيد بتسمعوه دلوقتي. أتمنى تكونوا مستمتعين بيها. أتمنى الناس تبدأ تشير نوليدج، كومنتس على الارتكل، تتناقش حتى لو بالسلب، مفيش مشكلة، مفيش مشكلة أبدا.
الفكرة الأساسية make knowledge reachable. كل حد يقدر يوصل للنولج بسهولة، وده حاجة أنا عانيت منها وقت لما بدأت في المجال. يعني عانيت منها ومستيل بعاني برضو منها. النولج مش متوفرة بسهولة. الأماكن أو المراكز اللي بتوفرها غالية جدا، فلوس كتيرة جدا، لا تقارن يعني مش هتبقى affordable بالنسبة لناس كتير شغالين في السوق. فبس يعني ده اللي احنا بنحاول نعمله. بنحاول نزود النولج اللي عند الناس، ونزود الاويرنس بتاعتهم، بحيث ان احنا نقدر نوصل لمرحلة ان احنا نقدر نقول ان احنا عندنا كوميونتي في الفاليديشن قوي جدا جدا جدا. وده مش هيتم بس من يعني من النيوزليتر او من خلالي مثلا عشان انا منزل ارتكلز. لا، ده مش هيحصل كده. انا كل اللي بحاول كونكت دوتس بس مش اكتر. انا بحاول كده يعني اجمع حد من هنا، اجمع حد من هنا. ميزه الناس اللي بتبقى شغاله في ثيرد بارتي، لو حد بيسمعني ثيرد بارتي، ان هو بيبقى عنده كونكشنز بناس كتير. انا هحاول اجمعها لكم، هحاول هجيب ناس تتكلم في كذا وفي كذا وفي كذا وفي كذا، تعرض الكارير بتاعها كان ماشي ازاي للناس الانترز والناس اللي لسه سبيشاليست، عشان يبقى في نوع من انواع الموتيفيشن شويه. لان هو المجال برضو في ناس لسه عندها يعني في حالة ضبابية فيه. طب يعني انا بقى بيعملوا ايه الناس بتوع الفاليديشن دول، الناس بتوع الكاليبريشن دول؟ طب هم ليهم فايدة يعني؟ ايه اهميتهم؟ وخصوصا ان الموضوع بيتطور بره بشكل كبير جدا. الناس بتجري فيه بشكل كبير. يعني خصوصا في الكليننج، في السي اس في، في الحاجات الاكويبمنت، يعني جري كتير. والموضوع عمال يتشعب ويوصل في حاجات كتير، وفي نفس الوقت كل شويه جايد لاين بينزل جديد، محتاج تبقى انت يعني اب تو ديت. فده احنا بنحاول نساعدك فيه، بس مش اكتر من كده. احنا مش بنمارس مثلا سلطة ان احنا بنقول ان ده صح واللي انت بتعمله غلط. لا، ده العملية مش كده. او ان انت مش عارف ده فتعالى اعرف عندنا ده. لا، هي العملية مش كده. احنا بنحاول نقرب الخبرات من بعض. بس هي الفكرة الأساسية للموضوع البلاتفورم ده، ان انا حتى لما كنت حابب اعمل ويب سايت، انا عايز اعمل حاجة شبه التور جايد كده. تور جايد، انت عايز حاجة عن الاوتوكليفز، ادخل على الدور هتلاقي. عن التانلز، ادخل على الدور هتلاقي. دراي هيت هتلاقي. ستيرلايزيشن هتلاقي. بروسيس كليننج، سي اس في، ايزو. مين الناس اللي بتتكلم في المجال سواء في مصر او الوطن العربي موجودين؟ طب شغالين في شركات ايه؟ طب ايه يعني خلفيتهم، الباك جراوند؟ كل ده انا هوفره لك. انا مش يعني هحاول قد ما اقدر هنقي الناس اللي انتوا تسمعوهم، بحيث ان انتوا تبقوا بتسمعوا يعني best of the best زي ما بيقولوا. على قد ما اقدر وعلى قد الناس اللي هقدر اجيبهم واوفرهم. والناس دي تبقى يعني انا حابب اشكرهم جدا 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 لوقتهم وان هم عندهم قابلية ان هم يشيروا النولج بتاعتهم. افتكروا دايما ان ال... الشعار الاساسي للنيوزليتر اللي احنا عاملينها دي، او للفكرة عموما حتى بغض النظر عن الاسم بتاعها: make knowledge reachable. النولج بتاعت كل واحد تبقى reachable لكله. يعني حد شبه يعني مثلا لو حد دلوقتي عايز يعمل عربية كهرباء، هيدخل هيلاقي الدروينجز وكل البيانات بتاعتها موجودة. تسلا بتاعها لأي حد. دي حاجة شبه اللي احنا عايزين نعمله دلوقتي. الريفرنس عايزين ليها ملخصات موجودة. خبرة واحد في شركة مالتي ناشونال، خبرة واحد في شركة توب لوكال، خبرة واحد في شركة من ثيرد بارتي، هنحاول نوفرها لك. على الأقل يبقى معاك الباك جراوند بتاعها، الأسس بتاعتها، اللي تقدر بعد كده تمشيك لو انت عايز تكمل وديك ديب في الموضوع.
هيبقى ده متاح، يعني هيسهل لك. يعني من الاخر هنرسم مع بعض طريق نقدر اي حد يمشي عليه ويكمل الدنيا، بحيث تبقى بسهوله، بحيث ما يعانيش. يعني زي ما قلت لكم نفس المعاناه اللي انا عانيتها في البدايه، لحد ما بقى افهم ايه الفاليديشن، ايه الكواليفيكيشن، ايه الكاليبريشن. ما كنتش لاقي حد يساعدني. في ناس لقيتها بقى. انا كنت محظوظ برضو ان انا كنت بتكعبل مع ناس يعني قادره توجهني، بس مش كله يعني متاح بالنسبه له الموضوع ده. فاحنا يعني ايه بنساعد بعض، تبقى كوميونتي واحده، سوسايتي واحده. بس كده، اسف جدا طولت عليكم، وان شاء الله اقابلكم بقى في بودكاست جديد. الف شكر، تصبحوا على خير.